ركزوا معايا كده زي ما انتم شايفين لمبه الماكينه عماله تيجي وتطفي. ممكن نكون مش واخدين بالكم، العربيه دلوقتي عماله تقطع خالص، يعني العربيه عماله تقطع ولمبه الماكينه عماله تيجي وتطفي، العربيه عماله تنتش. طبعا ضعف في السحب ولمبه الماكينه بتيجي وتطفي وتقطيع في السياره. يلا نشوف المشكله منين. طبعا زي ما انتم شفتوا معانا لما جربنا السياره، لمبه الماكينه عماله تيجي وتطفي والسياره بتقطع، فمعنى كده ان هي فيها ماس فاير. ايه هو الماس فاير؟ الماس فاير ان في خلل في سلندر من السلندرات، في مشكله. ايه هي المشكله او ايه هو الخلل اللي يخلي السلندر ده يفصل او يحصل معانا المشكله اللي انت شفتها دي؟ من اهم المشاكل اللي هو لا اما في مشكله في ضخ البنزين او في مشكله في الشراره. دي من اساسيات المشكله. طبعا مشكله البنزين بتتكون في ايه؟ لا اما في مشكله في الفيشه بتاع البخاخ او في مشكله في البخاخ نفسه بتاع البنزين. تاني حاجه لا اما في مشكله في الشراره اللي هي بتتكون في فيشه الكويل والكويل والبوجي. الكويل طبعا ده اللي هو اسمه في مصر موبينه. طبعا دلوقتي السياره دي الماكينه بتاعتها 6 سلندر، في 3 سلندرات بره و3 سلندرات تحت الثلاجه اللي هي اسمها منف في مصر. فاحنا اختصارا للوقت هنفحص كمبيوتر ونشوف العطل في سلندر رقم كام من السلندرات. يلا نفحص كمبيوتر. طبعا زي ما انتم شايفين كده هي مطلعه ماس فاير في سلندر رقم 4. هنفحص ونشوف ايه المشاكل اللي تعمل ماس فاير في سلندر رقم 4. طبعا بعد ما شفتوا معانا في الفحص ان المشكله طلعت في سلندر رقم 4، ماس فاير في رقم 4. طبعا هنا رقم 4 في الماكينه دي في الفورد بيعد كده 1 2 3 4. بعض السيارات بتعد من 1 2 3 4 5 6. هنا بيعد زي ما احنا ورينا لكم كده. طبعا المشكله كلها في السلندر ده، سلندر رقم 4. اول حاجه هنشيك على فيشه البخاخ. فيشه البخاخ راكبه كويس الحمد لله. طبعا احنا مش عارفين ضخ البنزين كويس ولا لا، بس احنا الاول هنفحص اول حاجه الاسهل، هنفك الكويل ونشيك عليه والبوجي. يلا بينا. طبعا زي ما انتم شايفين الكويل عامل ازاي، مشروخ خالص، فده يعمل معاك المشاكل دي كلها. طبعا زي ما انتم شفتوا الكويل ده مشروخ كده فبيهرب كهرباء، مع دعسه البنزين يهرب كهرباء، ما يديش شراره كويسه للبوجي، فبالتالي يعمل لك الماس فاير يخلي لمبه الماكينه تقيد وتطفي. فالمشكله كلها ان شاء الله في الكويل. هنركب كويل جديد ونجرب مع بعض كده ان شاء الله المشكله باذن الله اتحلت. طبعا ده الكويل الجديد زي ما انتم شايفين. اهم حاجه الكويل يكون كويل اصلي، ما تركبش كويل تجاري. يفضل تركب كويل اصلي لان الكويل التجاري بيضرب معاك الكنترول. طبعا زي ما انتم شايفين الفرق. هنجرب مع بعض وان شاء الله نشوف المشكله، وان شاء الله المشكله اتحلت 100% باذن الله. يلا بينا. الحمد لله ما عادش فيه تقطيع خالص، وربة الماكينه ما عادش تطفي، والار بي ام بقى ثابت خالص الحمد لله. طبعا زي ما انتم شفتوا معانا كده الحمد لله المشكله اتحلت تمام، ما عادش فيه تقطيعه، ربة الماكينه ما عادش تطفي، السياره سحبها الحمد لله بقى كويس، الدنيا زي الفل ان شاء الله. اتمنى تكون استفدت من الفيديو ان شاء الله. لو عندك اي مشكله اكتبها لنا في التعليقات. في رعايه الله وحفظه، ما تنساناش من دعائكم ان شاء الله. مع السلامه.